20 مليون مستخدم فقط في نقول بسم الله باش نبداو تجارة رابحة ان شاء الله. اول حاجة فريمون اقسم بالله شي توكل على الله وشوف فيك ضرة ديال. ولكن اخويا ما ديرش مني قلة الصواب، انت فيك بزاف لوك. ها واحد السلام عليكم ولاباس عليك بخير. واليوم جبت لكم خبيره واعره. نتايا العفيريت اللي باغي دير فليسات، تجيب شي كتيكيته تحط عليها الحطه وديها للدويره، اولا نتيا اللي نهار وطال مدابزه مع امك جوجوله لاز ديرها كورونا وكتقولي خاصني نستقل بذاتي وتنبقى انا نتسنى في الراجل ونخدم على راساتي. جا ولا ما جاش ماشي مشكل. اولا انت اللي مجوج اولا انت اللي مجوجه عندكم وليدات وعندكم مسؤوليات، خاصكم مصاريفات. الخبيره ديال اليوم اسيادنا هي الفيسبوك السحري، المجتمع الكبير اللي فيه 20 مليون مستخدم فقط في المغرب. كيفاش نستغلوا كل واحد فينا هذا المجتمع هذا باش نربحوا الفلوس؟ الناس اللي بغاو يبداو الخدمه فريمون اقسم بالله شي توكل على الله وشوف فيك ضرة ديال المحاولة، والله تيجي تشوف العجب، والله تتشوف العجب. هادشي اللي ناقصنا. واحد الدراسة قريت عليها 100 واحد باغيين يديروا بروجي، عرفتي شحال من واحد كيوصل؟ 3. علاش؟ هما اللي بقاو غاديين توصلوا. نقول بان 30 من دوك 100 كيبداو وهي شي واحد كيجي يوقف عليهم، والله لا ننجح لك هادشي داكشي ما خدامش اولا كيلقى شي صعوبه اولا كيبداو الدخل قليل كيحبس وكيفشل. اما داكشي اللي بقى كتجلس معاه مثلا في شي قهيوه يلا كتبغي تجبد معاه الموضوع في الدماغ ديالو المخيله ديالو الواسعه وطلع ليك البروجي وهبطو وقال لك في الاخر وانت هادشي ما خدامش. يعني اش كيدير داكشي في الخيال ديالو، ما نسول على شاكي كيفاش كتصيب، ما مشى دا اوتو انتربرونور، ما مشى نسول على جمعيه، ما حل شي فيديو يشوف كيفاش، ما مشاش لكازا اولا شي بلاصه ديال الجمله يشوف شي سلعه، ما دخلش لابليكاسيون ديال علي بابا، ما سولش شي واحد صاحبه، ما مشاش قرا شي تخصص مثلا اولا دار شي حاجه على الاقل باش يدير داكشي اللي بغا. دونك في العباره ديالو في المخيله ديالو اسس هبط حط، وهذا تقريبا النسبه ديال كاع هذوك النسبه اللي ديال 100 اللي بغاو يخدموا شي خدمه ولكن ما داروا والو. انا عندي واحد التجربه متواضعه. المهم درت دي زاكاديمي، درت دي برودوي كان عندي مع لي زاكتيفيتي ديال لي زونفون، وخدمت في المغرب كامل في جميع المدن تقريبا، ومشيت على برا في مجموعه ديال البلايص اللي خدمت فيهم، وكانوا عندي دي زوبورتونيتي في لا فرنسا عيطوا عليا الجاليه تما، ما كتبش ما مشيتش. المهم دوزت با مال اكسبيريونس وتعرفت على بزاف الناس والحمد لله باقي كنتعرف على مجموعه ديال الناس. وهاد التجربه ديال المتواضعه لا تقارن بتاتا مع ناس كتار دخلوا فلوس صحيحه. قلبوا هادشي في اليوتيوب في دي فيديو غادي تلقاو هادشي هذا. كاينين الناس كيربحوا فلوس صحيحه وكاينين الناس كنعرفهم شخصيا، الا كتاب نجيبهم لكم ان شاء الله باش يعطيكم الاكسبيريونس. مي بيني وبينكم سيروا اليوتيوب غتلقاو فيه با مال ديكسبيريونس. ويا اخونا وين اخونا وكنت سعيد زمان هنا وسمعتك اخويا كدوي على فلوس كدا، ولكن اخويا ما ديرش مني قلة الصواب، انت فيك بزاف لوك. وشوف انا نجلس هنايا راه فريق العمل خلاني نجلس وعطينا المفيد. الله يحفظك اخي عشيري، انا هنا خويا والله ما كاين لا لوك لا والو. صافي دابا غادي ندخل في الموضوع مباشره. اذا دخلوا شوفوا ايطاب باغ ايطاب كيفاش كرييو اون باج. دونك كيف ما قلنا قبل هاد لاباج هادي اللي غادي تخليك يكون عندك الكونتاكت مع اكبر عدد ديال الناس. نقول بسم الله باش نبداو تجارة رابحة ان شاء الله. اول حاجة كريي اون باج. هنايا على حسب
غالبا اللي كيبيع شي حاجه ولا كنتي غادي تبيع شي حاجه دير انتربريز ومارك. فيغور لوكال وبوبليك كيكونوا مثلا ديال فنانين ولا شخصيات، دونك هنا غادي نديرو انتربريز ولا مارك. نسميو مثلا لاباج ديالنا تيست، تكون شي سميه اللي هي اتيرون، شي حاجه بروفيسيونيل على حسب الخدمه ولا المنتوج اللي كنعطيو. الكاتيجوري هنايا مثلا غادي نديرو فونت مثلا ديال شي حاجه ولا اي حاجه، سيرفيس لوكال مثلا شي واحد عنده مكازا. بيان سور هاد المعلومات بغيت نعمرهم دابا، كاين بعض المعلومات اللي هنا اوبليغاتوار اللي ما بغيتش نخليهم. دونك هنا مثلا ادريس غابه مثلا ماروك، هنا عاطين فيل مثلا ولا نديرو هنا اكداد مثلا، كود بوستال، نعمر رقم التليفون ديالي مثلا 06 فوالا. بافيشي مون ادريس، بغيتي لادريس ديالك تبان، ما بغيتيش راه كتكوشي هنا ولا ما كتكوشيش. كونتينيو. هنا تحط فيها التصاور، دونك كندير هنا ignorer plus tard. داكوغ. دونك هنا فيسبوك ديجا مقالت لك كلشي، كيعطيوك بزاف ديال لي زيتاب كيعاونوك باش اميليوري لاباج ديالك، كتانفيتي لي زامي ديالك. هنا في البيسي كيعجبني نخدم في البيسي، علاش؟ حيت هنا كيعطيوك ممكن انك تدخل كاع لي زامي ديالك مثلا اللي عندك فيسبوك في دقه وحده كتصيفط ليهم لانفيتاسيون. باقي انا ما شفتهاش في التليفون صراحه، ما عرفتش واش تلقوها ولا باقي. هنا كتقدر مثلا تزيد لي زيفينمون. هنا بيان سور غادي نشوفو هنا غادي دير واحد مثلا واحد يعني واحد لو نون ديوتيليزاتور ديال لاباج ديالك باش يلقاوها الناس دغيا. داكوغ مثلا تيست مي با ديسپونيبل. المهم نقدروا نديرو اي حاجه، ها يقبلوها ليا. كريي لو نون. بيان سور هنايا تقدر تزيد فيديو ولا ايماج، كاين اللي كيزيد فيديو كاين اللي كيزيد ايماج. هنا كاين بلوس دانفورماسيون اللي تقدر تحطهم، دي فيديو بريزونطاتيف ابروبو. تقدر تدخل جروب تليها لاباج ديالك، تقدر تليها بنيميرو واتساب، تقدر تليها ايضا بالانستغرام. هنا تقدر تزيد واحد البوطون مثلا ديال التسجيل اكسيتيرا اكسيتيرا. داكوغ مثلا نوريكم مثال ديال لاكاديمي، انزان اكاديمي. انا بحال انا داير هنايا بزاف ديال المعلومات على لاكاديمي، داير مجموعه ديال لي فيديو في لاباج ديالي. المهم عندي بليزيور باج. داكوغ كيف ما كتشوفوا انا كندير دي فيديو فيهم كنهضر، كاينين دي فيديو كنشرح فيهم لو سيرفيس اللي عندي. هنا تقدر دير دي زوفر واجدين. هنا دير مثلا بوتيك. داكوغ هاد لاباج ما موجدتش فيها لي زوفر، مي انت خاصك تخدم هاد المسائل هادو فريمون، تخدم دي زوفر ديالك هنايا. بيان سور هي باش تبوستي في الانستغرام. ايضا هنايا تقدر تعطي دي زوفر دومبلوا الا بغيتي بنادم يخدم معاك اون ليني. دونك هنا كاينين دي شوز لي فريمون ديفلوباهم بشكل اللي هو كبير جدا. كاين هنا ايضا لا جيستيون ديال لاباج ديالك. تقدر تدخل مثلا معاك دي بيرسون خدامين معاك في نفس البروجي، في جيستيون في رول دو لاباج. بيان سور هنايا كاين الرول مثلا كتعطي اما ايديتور ولا ادمينستراتور ولا موديراتور ولا انونسور ولا اناليست ولا بيرسوناليزي. هنايا كل واحد كيكون واحد عنده واحد الصلاحيات معينه. هنا كتجيري لي زوفر دومبلوا. هنا لي بارامتر باش تبدل بزاف ديال الحوايج عندك في لاباج. دونك كما قلت لكم قبيله لاباج كتعطيك واحد لي بوسيبيليتي اللي هما كبار بزاف. دونك هنا ميمكنش ندخل لك في بزاف في لو ديتاي. اللي بغيت نقول لك هو خاص تبدا بعدا بون باج، وغادي نهضروا كيفاش اميليوريو هاد لاباج هادي وكيفاش غادي تقدروا تخدموها. دونك كنحاولوا نخصصوا واحد لي فيديو خاصين بلاباج. دونك هنا ماشي هذا هو الموضوع ديالنا.
كما شفتوا من الان ممكن انك تبدا تصيب لاباج ديالك. الحصه او الفيديو الجاي او لو كور الجاي اش غادي يكون فيه؟ غادي يكون فيه شنو هما لي استراتيجي وشنو هما التقنيات او الخطط اللي نقدروا نمشيو فيها باش نوصلوا لعدد كبير ديال الناس ونوصلوا الفكره ديالنا في الفيسبوك كيف ما كيخدموا الشركات الاحترافيه. خليتكم على خير، غتوحشكم بزاف. تشاو.